فقرتنا لليوم أصدقائي هي التحكم بالمجال الذي سوف يتم فيه لصق ما تم نسخه. بما معنى نحن لدينا في الخلية B1 بيانات أرقام يتم طلب النسخ في هذا المجال، ولكن عندما نذهب إلى المجال من A1 إلى A7 هذا المجال تم إيقاف عملية اللصق فيه. فإذا هنا نلاحظ أن عملية اللصق غير موجودة، غير مصلح بها للمستخدم لكي يتم عملية اللصق. تتم عملية اللصق في كل مجالات خلايا الإكسل ما عدا المجال من A1 إلى A7. إحدى التحكمات تم وضع هذه البرمجة في الورقة شيت 1 لنفترض، وتم كتابة عند أي تغيير موجود في هذه الورقة نقول إذا كان التارجت الهدف المحدد هو من المجال A1 إلى A7 يجب أن ينفذ أنه يوقف عملية الكوبي، بما معناه يوقف عملية اللصق. فإذا الذاكرة المؤقتة تنمحي. لنأخذ مثالا ونرى المثال العملي لدينا. هذا هو المجال. نلاحظ أننا عندما نقوم بعملية النسخ ونطلب اللصق في هذا المجال موجود، أما عندما نطلب اللصق في هذا المجال نلاحظ أن عملية اللصق حذفت. إذا طلبناها في A10 نلاحظ أنها موجودة. فإذا إننا مبرمجين فقط من A1 إلى A7. لنرى البرمجة الموجودة كفيجوال بيزك أيضا لكي يكون المثال موضح بشكل أفضل. نحن الآن سوف نقوم بعملية النسخ. هنا لا تنفذ لأن النسخ غير موجود. الآن تم عملية النسخ. إذا ذهبنا إلى A نلاحظ هنا أنه تم إيقاف عملية الكوبي. من الميزات المهمة أردت أن يكون لها أيضا حيز معين من الشرح لكي نتحكم في خلايا الإكسل وعملية النسخ واللصق وعدة أمور لكي يكون للمستخدم أغراض معينة في مجالات معينة ولا يستطيع أن يجول في هذا الملف الذي نبرمجه كما هو يرغب. نلتقي غدا إن شاء الله في برمجة جديدة ومفيدة.